فما واحد مشى يعمل في قهوة مع طفلة، الطفلة ذي عجباته، مهبلاته الطفلة ذي، مش normal، يحب يوصل لها مهما كان الثمن. وقبل ما يمشي هو ياها للقهوة، مشى خذا كعبة extra حطها في جيبه ومشى معاها للقهوة. هبطت هي directe وهو هبط قهوة ودبوزة ماء. مشيتش هي للتواليت، حط لها كعبة ال extra في القهوة directe هذيك ورجعت هي شربتها. بعد نص ساعة بدا المفعول متاع ال extra، ال ecstasy، بدا يعطي مفعوله في البدن متاعها. قال لها: هي تمشي معايا للدار؟ قالت له: نمشي معاك وين تحب، وين تحب انت نمشي معاك. خلص هكا القهوة وهزها للدار، وانتم فاهمين شنو صار في الدار، وعملوا اللي ما يتعملش، والطفلة ما في بالها بحد شيء وما هيش شاعرة بحد شيء، وروحت. بعد ما روحت الطفلة ذي من عنده، المفعولة متاع ال extra مشى من بدنها، بدأت تفيق. انا توا نحب نفهم شنو شعورك بعد ما قمتي وتذكرتي شنو عملتي وكيفاش مشيتي معاه في القهوة من الاول، وانت تجي تقولي لي ليا انا، تقولي لي راهو ما عنده وين يوصل، راني انا طفلة بمخي، ما ينجم حتى واحد يلعب عليا راه. ان شاء الله تكونوا فهمتوا الفيديو هذايا. و tutto pronto la grande carica alla شنطة للشيتون.